السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا جماعة، ويا رب تكونوا بخير، وما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. موعدنا مع قمة كروية منتظرة في دوري روشن السعودي. مباراة الشباب ضد الهلال ضمن منافسات الجولة 24 من دوري روشن السعودي. المباراة يوم 27 فبراير الساعة 9 مساء بتوقيت القاهرة، الساعة 10 مساء بتوقيت السعودية، على القناة الثامنة السعودية. مواجهة قوية منتظرة بين الليث والشباب الطموح، وبين الزعيم الباحث عن مواصلة الضغط والمنافسة على صدارة الدوري. الهلال داخل اللقاء بشعار لا بديل عن الفوز blue. كل نقطة في الأسابيع الحاسمة دي بتفرق، وأي تعثر ممكن يغير شكل المنافسة. الزعيم محتاج تركيز كامل وروح قتالية عالية عشان يكمل المشوار ويحافظ على حظوظه في حسم اللقب. رسالة لجماهير الهلال: دعمكم هو الوقود الحقيقي للفريق. المدرج الأزرق دايما سر القوة، والمرحلة دي محتاجة وقفة جماهيرية كبيرة عشان الزعيم يكمل الطريق بثبات وثقة. قولوا لي توقعاتكم للنتيجة إيه؟ وهل الهلال هيحسمها ويقرب أكثر من القمة؟ ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان توصلكم كل مواعيد وأخبار دوري روشن أول بأول.